شوفوا يا جماعة، هذا هاي الهوسبيل، السيارة البيت للي يحب يشتري ويتنقل ما ينزل بأوتيل. شوفوا مثل هاي السيارة. طبعا هذا السعر بالكرون 939 ألف كرون، تقريبا مليون كرون. شوفوا طبعا هاي السيارة، هاي السيارة شوفوا من جوا هذول الكراسي ينقلبوا هيك، كراسي السواق ينقلبوا يصيروا مشان تصير هون طاولة قاعدة وسفرة. هذا هون البراد وهالأمور. هون هذا الحمام، شوفوا هون الحمام، تفضلوا، هذا الحمام شوفوا. وهون غرفة النوم، هذا غرفة النوم، التخت، طبعا التخت هون. شوفوا هون الخزانات، هون في خزانة صغيرة تحط فيها أغراض. شوفوا شوفوا هاي شو هاي، تنشوف شو هاي. هذا الغاز، شوف، wow wow عن جد شي رائع يا جماعة. شوفوا هون مغسلة صغيرة، وهون طبعا إذا بدك تحط شي كمان، هون إذا بدك تحط شي أغراضك. وهاي غرفة السائق، هون تقعد، هاي المقود تبع السائق طبعا، بس تقلب الكرسي تبعه وهكذا. هي هي هون شوف، هون تصير القاعدة، يعني حيل شي رائع. راح نشوف هاي شاعل فيها الأضوية كمان. شوفوا هون، هاي ثمنها 863,122 كرون. شوفوا السيارة من هون يا جماعة، شوفوا هاي، طبعا هاي من برا، شوفكم اياها من برا اول شي. شوف هاي من برا هوسبيل طبعا. شوفوا راح نشوف يا جماعة، شوف هون السائق ينقلب كرسيه طبعا، ويصير هون طاولة للقعدة طبعا. هون تحط اغراضك، هون هاي حاطينها مشان المنظر. هون التخت، شوفوا شوفوا التخت، هذا التخت، شوفوا هذا حمام، هون الحمام، شوفوا شي راع راع. شوفوا هون طبعا مشان تتحكم بكل شيء، الإضاءة، تتحكم بالمكيف، تتحكم بالهواء. هون شوفناكم في غاز طبعا، هذا غاز، شوفوا غاز. والثاني هون موجود مغسلة طبعا. هون في دروج، في دروج هون طبعا. وهذا براد، ما اعرف شلون ينفتح، يعني عن جد شي رائع، شي ولا اروع. شوفوها،